السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم غنشتغل على تكملة ديال الاكزيرسيس اللي درنا اللي هو موتور ديزل. مزيان، دونك حاولنا درناه شي كامل درنا غولا سو لا بلاص. دونك هادشي كامل درناه. الوغ وقفنا عند تي 4 قلنا هي تي ان موان ان غاما على بي ان. ياك قلت لكم كاين واحد هنا بات لي واحد لاستوس، واحد الغلط درتو. شنو هي هادي راكم كتلاحظوا مزيان؟ دونك كاع موان زان جيت لهنا وانا نقلبها زافري الله وقلبتها. شتي وهي نورمالمون خاص تكون كاع موان زان، خاص تكون غاما موان زان. ياك تي 4 غتولي عندنا هي اش؟ هي تي ان غاما غتلاقى هادي غاما موان زان مع ان سور بي، وقلنا هنا واحد بحال هنا. شتيها؟ دونك خاص تكون هنا غاما موان زان وهنا ان. تمشي ان مع موان زان وتبقى غير غاما. صافي تبقى غير غاما ان سور بي اوس غاما. مزيان. المهم حنا نشرحوها. هي تي ان فوق غاما تمشي واحد مع موان زان، حيت موان زان بلس ان سي زيرو، بقى ان سور بي اوس غاما. هادو عندهم نفس الأس، يعني غنحاولو نجيبو بالهم نزيدوهم وتولي عندنا تي ان غنحاولو نزيد الأس هي غاما. صافي. دونك هذا مكان مزيان. دابا كلشي هو هداك، كلشي اون فورم، ناضي كناضي. يلا على تي ان. دونك خرجنا كلشي، لاحظتو خرجنا كلشي، خرجنا في ان. المهم خرج عندنا كلشي، عندنا في 3 عندي كلشي اون فونكسيون اش بي ان في 3 تي ان. مزيان. غيجي التمرين. شنو غيقول لنا التمرين؟ لاحظ معايا. كالكولي نوميريكمون سي فالور. هادوك الفالور اللي عوضتيهم مثلا هاد تي دو خرج لك هي تي ان غاما موان زان. فشنو قالك كالكولي دوك لي طومبيراتور مثلا تي دو في دو، داكشي كامل اللي درناه وعطاك لي دوني. هاهي عطاك بي ان و تي ان اغ ولا شالوغ مواليغ و بي و ا و غاما. مزيان، هادشي كلشي مزيان. المهم انا عوضت داكشي. مثلا نتوما شنو غديرو؟ نعطيكم على سبيل المثال. هيا عندنا تي ان في لي دوني هي 300 و ا هيا عندنا هي 9 و غاما شنو هي؟ غاما هي 1.4 ناقص 1. صافي. دونك كلشي عندك. غنمشيو مثلا لاحظ معايا. غنمشيو مثلا لا فالور ديال بي. ياك بي 4 مثلا هي بي ان. ياك بي ان ديجا عندنا. ها هي 10 أس 5 باسكال. غنمشيو للأ و بي. و بي عندنا ها هما غاما ديجا عندنا. دونك كلشي عندك، نتا غير عوض. انا ديجا عوضت وهما لي فالور باش ما نضيعش في الحساب. دونك داكشي ساهل، حاول تعوضو راه ساهل. غنمشيو للكيسيون لاخر. calculer les travaux et les changer pour toute transformation. Les travaux et chaleur. يعني شنو خاصنا نحددو في كيسيون بي؟ طلبوا لنا نحددو كيو. ياك كيو ونحددو لي travaux لي شالور لي travaux. مزيان، يعني travaux و chaleur. مزيان، تا هادشي كلشي مزيان. دونك خاصنا نحددو لي travaux و لي chaleur. مزيان. دونك نعتمدو على المنحنى ديالنا. منحنى مزيان، ولا لي ترانسفورماسيون اللي عندنا هنا. غير لاحظ معايا مزيان وغتبع معايا. مثلا دابا نحسبو لي تخافو. من الاحسن نبداو
بما أنه عندنا أدياباتيك نبداو لي ترافو هما الأولين. أدياباتيك يعني ساهل. عندي هنا شنو عندي من أن ل بي، من أن ل دو عندي أدياباتيك يعني كيو كرا زيرو. غنقول إلا سولتك قلتلك من أن جوسكا دو غتقولي زيرو أدياباتيك كار ترانسفورماسيون أدياباتيك. غنمشيو دابا لهذا، غنمشيو دابا بالنسبة للترافو عندي أدياباتيك d'après premier principe thermodynamique كيساوي Q plus كيساوي la chaleur من هنا من 1 ل 2 من 1 jusqu'à 2 من 1 jusqu'à 2 هادي كتساوي زيرو. يعني لو طرافاي شنو كيساوي الانرجي انترن من 1 jusqu'à 2 لو طرافو 1 jusqu'à 2. دونك هادي شنو هي ديما ما كتبدلش الانرجي انترن، ما كتبدلش كتبقى فيكس فواحد العلاقه اللي هي سي في capacité thermique à volume constant fois T2 moins T1. مزيان. هادي هي لو طرافاي ديالي من 1 sur 2. واحد الحاجه المهم هذا راه مكاينش موالو ياك حيدوها، كاين لا موالو حتى حاجه. واحد الحاجه كنعرفها شنو هي، واحد الحاجه كاين في لي دوني هو عاطيني شالور مولير. العلاقه اللي بين شالور مولير و كاباسيتي فاليوم كونستانت، المهم عاطيني انا شالور مولير فاليوم كونستانت. مزيان نشوفو العلاقه اللي بين هاد الجوج هادو. شوفوا العلاقه اللي بين هاد الجوج هادو. كاباسيتي فاليوم كونستانت كيساوي هو ان ياك فوا لا شالور مولير اس ان في. بما ان قال لنا في التمرين الا بقيتو عاقلين قلنا اون مول يعني ان ايكال 1 فراه تمشي وغتبقى كاباسيتي فاليوم كونستانت هي يعني نديرو كنعوضوها باش غنعوضوها سي ان اف. نقول ليه كار ان ايكال 1 علاش مكتبناهاش. دونك تي دو موان تي ان. هذا هو التخاو من 1 جوسكا 2. غنمشيو اسيدي لهذا، غنمشيو ل كو دو جوسكا 3. كو دو جوسكا 3 شحال كيساوي؟ بما انه عندي واحد ترانسفورماسيون مالها ا بريسيون كونستانت مزيان. غنمشيو بريسيون كونستانت غنمشيو لو ترافو شنو هو العلاقه ديالو من 2 جوسكا 3. صبر معايا غنجاوب على هادي. دونك هي لانتيغرال بي دو في من 2 جوسكا 3. شنو هي هادي؟ بما ان البريسيون كونستانت فيحاول يرجع هنا غتولي لي اش هي ناقص بريسيون سواء نعوضو بي 2 ولا بي 3 نفس الحاجه ياك. وتبقى عندي هادي هي في 3 في فينال ناقص في انيسيال اللي هي في 2. مزيان يتخرج لو طرافاي ديالي هنا شنو هي. نخرجها دابخي لو بروميير برانسيب تhermodynamique. d'après le premier principe thermodynamique. مزيان شكون يقول لي هاد البروميير برانسيب تhermodynamique؟ دلتا او صافي نكمل ولا نقول سي بي نتوما اللي عجبكم. مثلا نقول انا سي ننطلقوا من هذا البروميير برانسيب تhermodynamique حيت كله يقول سي بي تي تي ياك، ولكن هاد سي بي معطياش في لي دوني لهذا ما غاديش نخدم بها. نخدم هذا نخدم بروميير برانسيب تhermodynamique باش نحصل في هاد سي ام في. لاحظتوا معايا علاش هاد سي بي تي ما خدمتش فيها علاش ما عندناش في لي دوني هنا، ولكن نقدر نخدم بها. المهم نقدر نخدم بها صافي. كمل غنخدم بها. شوفوا معايا كيفاش.
كنعرف أن غاما كتساوي هي كاباسيتي تيرميك فوليوم كونستانت على سي في. مزيان، شنو هي هادي؟ شنو قلت لكم العلاقة ديالها؟ العلاقة ديالها هي ان فوا سي ام في. ها هي ان فوا سي ام في تاعنا ان فوا سي ام في. ان هادي ماشي مع ان اصلا ان ايكال ان محسوباش. دونك الا بغيت سي ام في فشنو هي غاما سي ام في. دونك نحاول نعوضها لي بهادي. مزيان، دونك كو جوسكا 3 فهي اش هي غاما سي ام في فوا اش فوا تي 3 موان تي 2. هاد العلاقة راه صحيحة. مزيان، دونك نمشيو كو 3 كو 2 ليطا 2 3 4 حنا ادياباتيك يعني كو ايكال 0. مزيان، غنمشيو كو 3 جوسكا 4 لي هي 0 كار ادياباتيك. نخدمو في ترانسفورماسيون على ادياباتيك. مزيان، وانا باش نوجدو لو طرافاي من 3 جوسكا 4 شنو كنديرو؟ دابخي لو بروميير برانسيپ اللي هي دلتا او. دابا نزربي واحد شويه باش الفيديو ميجيش طويل. جوسكا 4 هي كتساوي انرجي انترن ياك. المهم ناقص كو 3 4 بما ان هادي ايكال 0 دونك كتساوي غير انرجي انترن. دونك لو طرافو هي من 3 ل 4 اش كيساوي؟ هي قلنا رمزو بحال هكا. علاش؟ فراه نرجع فين قلت علاش صافي. تي فينال هي تي 4 موان تي انيسيال هي تي 3 صافي. هذه هي العلاقة. نمشيو دابا كو 4 المهم مبقاش ليا بلاصة، نحاول نشد بلاصة اخرى هنا. نمشي كو 4 جوسكا 1 وهنا نخلب على طرافاي 4 ل 1. اول حاجة عندنا ايزوكور يعني طرافاي ايكال 0 كار خدام في الترانسفورماسيون ولا ايزوكور في ايكال كونستانت دي في ايكال 0. نمشيو للبروميير برانسيپ تيرموديناميك. شحال تساوي كيو 4 من 4 ل 1؟ بروميير برانسيپ تيقولنا اش من 4 ل 1 اش كيساوي؟ هي كيو 4 ل 1 بلوس لو طرافاي من 4 ل 1. بما ان هذا ايكال 0 ها هو حيت ترانسفورماسيون ايزوكور يعني يبقى عندنا غير كيو 4 1 كيساوي دلتا او 4 ل 1. مزيان، هادي شنو هي؟ ديما هادي فيكس مكتبدلش. كيو 4 ل 1 شنو هي هادي؟ هي سي ام في. قلنا علاش ديجا قلنا علاش فينا هاهي. المهم ديما هادو واحد بوتي غومارك هادي كتساوي هادي الا كان ان ايكالا 1. مزيان، باش ميقولش شي واحد علاش درتيها هكا علاش حسبتي ان ايكالا 1. دونك تي واحد تي فينا موان تي انيسيال تي فينا هي تي واحد ناقص تي 4. دونك هي علاقة. المهم نتوما حسبوا هاد كو 4 وحسبوا هاد الكوتي شالور. مزيان حسبوهم. دونك هادو كاملين حسبوهم عندكم هنا، حسبوهم كاملين مزيان ياك. غنمشيو دابا للاخر، غنمشيو دابا لهذا، غنمشيو للاخر اللي هو كالكولي طرافاي شانجي سي في نوتامون لو سونس دو شانج.
هنا قال لك اعطينا هذا في يعني عطينا قال لك عطينا لو سونس. اول حاجه شوف لو سونس كيفاش داير باش ما تغلطش في لو سونس. ها هو لو سونس كي غادي لو سونس الا بقيت عاقل عليه فراه خرجناه مباشره باش نرسمو هذا فخاصنا لو سونس. ها هو خرجناه من هنا من هادشي من هاد باش نبريزونطي واحد دياغرام بي في فخرج باش ديال السيكل موتور ديزل فخرجناه من هذا مزيان. يعني شي حاجه مخايره لهذا فهي غلط. يعني خاصنا هاد المعلومات اللي خرجنا يعني فين نجيو نحسبو دابا هادشي شنو كيمثل هادشي. هاد المساحه هاد الاغ هاد المساحه شنو هي عباره عن اش عباره عن بي فوا في. هاد المساحه عباره عن بي في وشنو كيمثل لنا بي في هي لو طرافاي. المساحه عباره عن لو طرافاي هادشي كلشي عباره عن لو طرافاي. قريتو في الدرس الا كان لو طرافاي سوبيريور 1 فامبليك ان راه داك شي حاجه ولا موتور. الا كان لو طرافاي انفيريور 0 فكنقولو عفوا هنا ريسبتور. هنا موتور. غتقولي علاش لو طرافاي عند موتور ديما مثلا في السياره ديالنا كدير لنا واحد الشغل مزيان كدير لنا واحد الشغل كتمشي لنا ديك السياره. ولكن بالنسبه للريسيبتور لا حنا كنزودوه بالكهرباء اللي هو لو طرافاي ديالنا كنزيدوه بالكهرباء مزيان. يعني كيكون ديما لو طرافاي سوبيريور زيرو هنا في الاكس. هنا كيفقد واحد لو طرافاي هنا كيكتسب واحد لو طرافاي مزيان. فهمنا يعني فيها نجي نحسبوا لو طرافاي ديالنا وياك. بالنسبه للموتور فكيكون لو سونس ديالو سونس اورير. كيفاش سونس اورير يعني نفس عقارب الساعه. هادي عقارب الساعه مزيان فين ونفس حاجه لقيناها هي. هنا شنو بغاو منا غير اننا خاصنا نتلاقاو فين نجي نحسبو هاد لو طرافاي ديال السيكل تلاقاو انفيريور ا زيرو ونقولو ان راه موتور ونقولو الوغ راه لو سونس اورير. ديما الى تلاقي الموتور امبليك ان لو سونس اورير. العكس ريسبتور الا كان العكس فراه كيكون لو سونس بحال هكا يعني كونتر غادي هكا كونتر لو سونس يعني كونتر لو سونس اورير مزيان. دونك حتى هنا مزيان حتى هنا واضحه مزيان صافي. دونك فاش تجيبو تحسبو لو طرافاي تلاقاو نيجاتيف. نتوما عليكم الحساب راه ديجا كلشي عندكم.